السبيطار. سائل واحد اخر يقول انا شاب من تبسة، سلامي لكل سكان تبسة واصدقائي واحباب قلبي. يقول انا شاب من تبسة، تعلق قلبي بفتاة من رومانيا. اعوذ بالله اعوذ بالله، واش داك رومانيا نتايا؟ هذا ويحب طفله من رومانيا. يقول احببتها عن طريق الانترنت، ما يعني ما شافها ما راها، يا درا ولا صح طفله. ما تعرف الانترنت هذا، قادر راجل يروح طفله، قادر عجوزه تولي في عمرها 16 سنة، قادر الشيخ يولي في عمره 17 سنة. يعني هذا قال لك اني نحب طفله من رومانيا عن طريق الانترنت، فهل تنصحني ان اتزوجها؟ ما ننصحكش تتزوجها، خليها يروح يديها روماني كيما هي. خليت كاع بنات تاع تبسه، بنات تاع تبسه كاع خليتهم مشهورات بالطيبه والطهارة والنظافة وخدمه الزوج والبقاء في البيت والسترة والحرمة كيما كل بنات الجزائر. ما تسالنيش هذه المسائل، ما تقوليش انا ندي من رومانيا، ما تديش رومانيا. رومانيا خليها رومانيا وحي يديها الله يسهل عليها. ادي بنت بلادك اللي تعرف دينك وعقيدتك وتطيعك وتعرف دينك وصلاتك وصيامك وزكاتك، روح جيبها رومانيا انت. دوكا الرومان هذو كانوا بكري محتلين الجزائر، محتلينهم، وحنا دوكا رانا نحافظوا على الاثار الرومانية، يعني الاثار تاع الاستعمار الروماني. بالك هذه حجره تاع الرومان، بالك هذه عرصه تاع الرومان، بالك هذه قدره تاع الرومان. الرومان كانوا مستعمريننا كيما استعمرتنا فرنسا. علاش راكم تحافظوا على الاثار تاعهم؟ الاف الكيلومترات قال لك اثار رومانية، والشعب عايش في القصدير وفي الزنك. روحوا بنيوهم باطيمات لشعبكم، حافظوا على الاثار الرومانية، وسيدنا حيزيد يجيب لنا رومانية للجزائر. ما ننصحكش يا اخي، ما ننصحكش جيب بنت بلادك. تحية بنات تبسه، روح جيبها.